بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حلقة النهاردة إن شاء الله مع بعض كده عايزين نعيش مع رمضان. خد بالك أنت داخل شهر عظيم، شهر فيه الأعمال والحسنات مضاعفة. فعايزين نعيش الحلقة 40 النهاردة إن شاء الله في سلسلة أعرف نبيك مع رمضان. واخترت عنوان للحلقة، عنوان إن شاء الله جميل خالص، بيقول من كتاب ربنا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. لما ربنا حب يعرف رمضان ويعرفنا برمضان قال الذي أنزل فيه القرآن، وهو أفضلية هذا الشهر فعلا في أنه أنزل فيه القرآن. الأول هنبدأ الحلقة طبعا برضه عاملينها عناصر كده إن شاء الله عشان ما نطولش. لماذا رمضان؟ ليه رمضان؟ يعني واحد بيقول ما احنا عادي عايشين اهوت ومش لازم صيام، يعني ليه نصوم؟ اولا لانه فرض وركن من اركان الاسلام، هو صوم رمضان. طيب ربنا ليه هيخلينا نصوم 30 يوم؟ يعني السنة 12 شهر، اللي احنا ليه هنصوم شهر؟ ما كنا صومنا يومين بس، صومنا 3، صومنا 4، يا عم ده تشريع ربنا. كل اللي يجي به ربنا فيه خير ليك والله، كل اللي النبي امرك بيه والله فيه خير ليك. لو انت ما تعرفش الخير ده، لو انت ما تعرفش سببه، تذكر حكمة الله سبحانه وتعالى، تذكر حكمة الله في الصيام. ليه هنصوم 30 يوم يا استاذ والجو هيبقى حر وهنتعب وهنجري هنا ونروح هنا؟ عمر الصيام ما بيتعب. مين اللي قال لك الصيام بيتعبك؟ ما انا قلت لك زمان ضرب نفسك على اثنين وخميس، وضرب نفسك على النوافل في الصيام عشان لما يجي رمضان ما تتفاجئش بالصيام. وما علينا برضه، ما تقلقش والله، لا هتتعب ولا هتعطش ولا هتهبط ولا الكلام ده خالص. الناس اللي متعودة على الصيام عارفة معنى كلامي، وعارفة ان الصيام قوة والصيام نشاط مش خمول وتقضي طول النهار نوم وطول الليل صاحي. مفيش الكلام ده خالص. اقول لك ليه الصيام؟ ليه ربنا فرض علينا الصيام؟ تسمع كلام ربنا بعد ما قال يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام، في اخر الايات قال ايه؟ لعلكم تتقون. شفت ربنا بيحبك ازاي؟ ربنا بيحبك والله، والنبي صلى الله عليه وسلم مش يأمرنا ويشرع لنا اي حاجه الا ما يكون بيحبنا. لعلكم تتقون. انا عايزك تطلع من رمضان بالهدف ده، لعلكم تتقون. ايه التقوى؟ سيدنا علي بن ابي طالب عرف التقوى تعريف جميل قوي. قال هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والاستعداد ليوم الرحيل قبل الرحيل. العمل بالتنزيل والخوف من الجليل الله سبحانه وتعالى، والاستعداد ليوم الرحيل قبل الرحيل. ده معنى التقوى، ديت اللي انت هتطلع بها من رمضان، لعلكم تتقون. ويا رب نطلع من رمضان بالتقوى ونعيش بقى مع ربنا سبحانه وتعالى، ما نعصيش ونسمع كلامه، نسمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم. طيب في رمضان انت بتمتنع عن الحلال، يعني قدامك الاكل، واللي متزوج قدامه زوجته لكن ما ينفعش يجامعها، واللي قدامه الاكل ما ينفعش ياكل منه. طب هو الاكل حرام؟ هو جماع الزوجة حرام؟ لا مش حرام. طب ليه حرام في نهار رمضان؟ ليه يبطل الفطر؟ لان ده حلال اهو وانت امتنعت عنه. ليه؟ خوف من ربنا سبحانه وتعالى وتنفيذ لامر الله سبحانه وتعالى. ادي بقى لعلكم تتقون. هل معنى كده ان انا بعد رمضان هيبقى قدام الحرام وقت الحرام؟ اذا كان امتنعت عن الحلال، متخيل الحاجه الحلال انا امتنعت عنها عشان انفذ امر الله سبحانه وتعالى، يبقى هات الحرام بعد رمضان؟ مش هينفع. دي نقطه برضه مهمه جدا. وبعدين انت بتتشبه في الصيام ده بالملائكه، لان الملائكه كائنات لا تاكل ولا تشرب. الفتره اللي انت صايم فيها تحس ان انت طاير من الفرحه. ليه؟ لان انت بتنفذ امر من امر الله سبحانه وتعالى. وبعدين احنا لازم نفرح بقبول رمضان. الناس كلها فرحانه، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اوعى تزعل، ده الناس متشوقه لرمضان. ده الصحابه كانوا بيودعوا رمضان 6 شهور يقولوا اللهم تقبل منا الصيام، اللهم تقبل منا الصيام، ويستقبلوا رمضان قبلها ب6 شهور التانية ويقولوا يا رب اللهم بلغنا رمضان. السنة كلها رمضان عندهم. ده وضع الصحابة، ده وضع الصحابة. يبقى لازم نفرح كلنا باستقبال شهر رمضان والتراويح، ختم القرآن الكريم والحاجات الجميلة الحلوة دي، صح؟ فبذلك قل بفضل الله وبرحمته
فضل الله، ده رمضان كله فضل من ربنا سبحانه وتعالى، وكله رحمة من ربنا سبحانه وتعالى لينا. ربنا ما فرضش علينا الصيام عشان يعذبنا، عشان يجوعنا، عشان لا، ده هو فرض عليك الصيام، خد بالك من الحكمة اللي جاية، عشان الغني يحس بالفقير. شوف انت هتجوع قد ايه، 12 ساعة اهو، بس عارف ان انت المغرب الاهداف كلها موجودة يعني. ده الاكل والشرب والعصير والبط والوز وكل ده موجود بقى، صح ولا غلط؟ لكن الفقير يا عيني جعان يوم واثنين وثلاثة ومفيش هدف، مفيش، مش لاقي حاجة. فاحنا عايزين نجوعك ال 12 ساعة او ال 14 ساعة انت هتصوم دول، علشان ايه؟ عشان الغني يحس بالفقير، عشان عنده زكاة المال يطلعها يوديها بيت المال، وبيت المال يديها الفقراء والمساكين ويديها للناس. يبقى كده احنا حسسناك بالجوع. ليه حسسناك بالجوع؟ عشان تحس بالجوعان طول حياته، مش 12 ساعة بس وهيفطر آخر النهار. طيب شهر رمضان شهر يعلمنا الصبر، ايه رأيك؟ شهر يعلمنا الصبر. ليه؟ ما انت صابر اللي عند المغرب، طبعا الأكل محطوط والدنيا محطوطة، وما ينفعش تمد إيدك إلا لما عمك الحاج يقول الله أكبر، يدن الهوى اللي بعدها تعامل انت بقى. ينفع؟ فده اسمه برضه صبر وتحمل، عشان لما يحصل وتلاقي انت مثلا في رخاء وفي عندك النهارده، طبعا ما عندكش بكره، يبقى انت ايه؟ متعود على كده، يبقى انت عندك الصبر. والصبر ليس له جزاء الا الجنه على فكره. الصبر ليس له، انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب. يعني ربنا سبحانه وتعالى هيوفي الصابرين اجرهم من غير حساب، لان هم ايه؟ هم صبروا. طيب في حديث جميل قوي للنبي في رمضان، اللي بيفطر صائم فله اجر صيام من غير ان ينقص من اجر الصائم شيء. يعني انت ممكن تصوم، انت صايم لوحدك اهو، صمت النهارده، ممكن تصوم النهارده 10 مرات. ازاي؟ لو انت اطعمت 10 مساكين معاك، خدت ثواب الصيام ليك وخدت ثواب العشرة، وهم خدوا ثوابهم برضه، صح كده؟ يبقى من فطر فيه صائما كان له اجر ايه؟ طبعا هو شهر الخير وشهر اليوم وشهر الايه؟ البركات. وردت يا جماعه، ورد في شهر رمضان حديث، يعني انا بحضرها ما شاء الله اكتر من 50 حديث في فضل شهر رمضان. طبعا هنقسمهم بقى ايه؟ اجزاء كده. يعني نبدا بحديث النهارده. النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. دي نقطة خطيرة جدا بننبه عليها في رمضان. أنت صايم، ما تشهدش زور، ما تكذبش، ما تقولش حاجة غلط، وإلا افطر بقى. ربنا ملوش حاجة. طب هو منعك عشان الأكل والشرب؟ لا. وتقول الزور وتكذب وتسوي، ما ينفعش يا عم. من لم يدع قول الزور والعمل به، كده صيامك مش هينفع. ليس له من صوم الا الجوع والعطش. نقطة تانية مهمة جدا: تصحروا فإن في السحور بركة. للأسف احنا لينا عادات غلط. احنا ممكن مثلا تفضل سهران للساعة 11 والساعة 12 والساعة 1 وتيجي واكل ونايم تقول أنا السحار. طب فين البركة بتاع السحور؟ أنت ما تعرفش إن بركة السحور في صلاة الفجر؟ بركة السحور في صلاة الإيه؟ الفجر. طب فين صلاة الفجر؟ أنت نمت الساعة 1 والساعة 2، الفجر بيبدأ الساعة 4. قابلنا عما تقوم سيادتك بقى على العصر ولا الظهر كده وأنت طيب، ولا يصحوك على المغرب. ما ينفعش الكلام ده مش صيام يا جماعة. تسحر، وبعد ما تسحر صلى الفجر واعمل لك ورد يوم بقى من القرآن الكريم، هنعمل جدول زمني حلو كده، وبعدين ريح لك شوية، شوف برضه لو في وراك شغل الصبح ولا كده، قسم نفسك يعني. إنما ما تصليش للساعة 1 والساعة 2 وتيجي واكل ونايم. تصحروا فإن في السحور بركة، ومن بركة السحور صلاة الفجر. ليه؟ لحديث سيدنا زيد بن ثابت بيقول: تصحرنا، ركز، مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. فواحد بيسأله يعني كان بين قد إيه بين السحور وبين إقامة الصلاة؟ فقال له: قدر قراءة 50 آية. طب ركز في دي بقى، هتقرأ أنت 50 آية في قد إيه؟ في نص ساعة؟ في 10 دقايق؟ في ربع ساعة؟ يبقى النبي كان بيتسحر متأخر، يعني بينه وبين الصلاة مفيش حاجات إيه؟ بسيطة. ما تقوليش بقى السحر الساعة 1 والساعة 12 وآكل وأنام، ما ينفعش يا عم. تصحروا فإن في السحور إيه؟ بركة. وبعدين هيمدك بالطاقة طول النهار. طبعا واحد يقول أنا ما بتسحرش، طب ليه ما تسحرش؟ ما بحبش آكل بالليل. والله أنت أقلم نفسك بقى مع ظروفك ومع حياتك، عشان طبعا كل واحد يعني حسب ظروفه الصحية وحالته الصحية. بس اسمع كلام النبي، والله طالما النبي قال فقد صدق: تصحروا فإن في السحور إيه؟ بركة. يعني كده مقدمة بسيطة اتكلمنا فيها عن فضل شهر رمضان، وجبنا 3 أحاديث. هسيبكم بس تصلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم عشان ما ننساش: من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها 10. نصلي على النبي مع بعض صلى الله عليه وسلم.
ونكمل معاكم بعض الأحاديث عن فضل شهر رمضان المبارك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، والله ما دلنا على شيء إلا وفي خير لنا في الدنيا وفي الآخرة صلى الله عليه وسلم. نكمل معكم الأحاديث، وإن شاء الله كلها أحاديث صحيحة عن فضل هذا الشهر العظيم المبارك. احنا قلنا نفرح كلنا بقدوم رمضان. ليه؟ لأن فضل شهر خير ويمن وبركات. طبعا عارف الناس اللي زعلانة الجماعة بتوع السجاير يعني الله يكون في عونهم بقى. 14 ساعة هنمنعوا عن السيجارة، وطبعا هيفطر عليه. انا اعرف ناس بس الله اكبر على طول. طب كل الاول، طب اشرب كوبايه عصير الاول. تاب الله عليكم منها يا رب. ندعي لهم ان شاء الله ربنا يتوب عليهم يا رب منها، ويكون شهر رمضان فاتحة خير على كل من تعلق بادمان السجائر، ان ربنا يتوب عليه بعد رمضان وما يشربهاش ان شاء الله. طبعا كلنا نعرف على الحديث الجميل اللي بيقول النبي صلى الله عليه وسلم، طبعا أبواب الجنة 8، باب مخصوص اسمه باب الريان لا يدخل منه إلا الصائمون. الله، جميلة أوي دي. ينادى على فلان، تعال فلان، تعال فلان، تعال فلان، تعال فلان. ايه في ايه يا جماعة؟ هتخشوا الباب ده. طب اشمعنى الباب ده؟ عشان اسمك مكتوب هنا. الاسم مكتوب؟ مش انت اللي كنت بتصوم اثنين وخميس؟ ايوه. مش انت اللي كنت بتصوم 6 من شوال؟ مش انت اللي كنت بتصوم ايام ذي الحجة؟ مش انت اللي كنت بتصوم يوم عرفة؟ مش انت اللي كنت بتصوم؟ طيب اسمك مكتوب هنا، ده باب مخصوص ليك تدخل منه تشرب شربة هنيئة لا تظمأ بعدها أبدا، لذلك سمي بالريان. ده خصيصا كده كده داخل الجنة، بس يخش مخصوص من الباب ده. ده الباب بتاعك، اتفضل. تشكر قوي نتيجة لتعبك طول عمرك وتنفيذك لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، رغم ان انت ما شفتش النبي. نحن ننفذ سنته صلى الله عليه وسلم ولم نرى. اللهم اكتب لنا رؤية الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا قبل الآخرة. اللهم امين يا رب العالمين. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. شوف ربنا بيقول ايه؟ كل عمل ابن آدم له حسنة ب10 أمثاله إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. ماليش بقى، ده ماليش تسعيرة بقى، ما تقولش ب10 ب20 ب100. فإنه لي وأنا أجزي به. الله سبحانه وتعالى الكريم، لا حسبك الكريم سبحانه وتعالى. طالما الحساب عند الكريم يبقى هتبقى جميلة يعني، ولا ايه؟ فإنه لي وأنا أجزي به. حسنات مضاعفة، جبال من الحسنات. منين ده يا رب؟ من الصيام. ليه؟ مش النبي قال في الحديث اللي بيصوم يوم في سبيل الله ربنا بيبعده عن النار 70 خريفا. متخيل؟ يوم واحد يبعد وجهك عن النار 70 سنة، 70 خريف. طب ما دي حاجة جميلة اهي. حاجة برضه تحببك في الصيام. الصيام ليه فوائد جميلة غير الفوائد الصحية، نتكلم عنها بعد كده إن شاء الله. فوائد الصحية زي ما الأطباء قالوا إن رمضان فوائد عظيمة. صوموا تصحوا صحتك في الصيام. ما تخافش، مش هتقول ده الصيام هيتعبني، ده الصيام هيموتني، ده الصيام. هنشوف بعد كده الفوائد الصحية إن شاء الله. طب حديث جميل أوي معانا اهو، بيقول إن في الجنة غرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. فقال أعرابي يا رسول الله لمن هذه الغرف؟ ما تقولش بقى غرف مكيفة بقى و7 نجوم و10 نجوم، مفيش الكلام ده. احنا في الفردوس الأعلى يا عم، احنا في الجنة. الجنة بقى فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ما تتخيلش يعني اللي يكون في الجنة إن شاء الله. اللهم ارزقنا وإياكم الجنة والفردوس الأعلى مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لمن هذه الغرف يا رسول الله؟ بالله عليك ركز معايا. قال لمن أطاب الكلام. لمن أطاب الكلام. إيه أطاب الكلام بقى؟ كلامه لين، راجل هين، راجل سهل، راجل تتعامل معاه تلاقيه طيب، تلاقيه أخلاقه كويسة، ما يشتمش، ما بيسبش بالدين، ما بيقصفش، ما بيقولش كلام مش مظبوط. مش كده يا عم، مش كده، بلاش كده.
لمن أطاب الكلام. أطاب الكلام يعني كلامه كويس مع الناس، مش متشدد ولا متعصب ولا مخه مقفول ولا مخه مصدي زي بيقولوا. طب وليه يا عم الحاج؟ ليه كده؟ ليه التعصب؟ ليه التشدد؟ عمر ده ما كان متعصب صلى الله عليه وسلم. عمر ما في حديث يثبت النبي كان متعصب ابدا، مستحيل. اللي عنده حديث يجيبه. النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب الوسط من الامور، الوسطيه، كان وسط صلى الله عليه وسلم. انما التشدد والتعصب ليس من الاسلام في شيء، بالله ليس من الاسلام في شيء. قال لمن هذه الغرف يا رسول الله؟ قال لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام. امسك على دي بقى يا عمي، وأطعم الطعام. شوف انت بقى ظروفك ايه مع الحديث ده. انت بتحب بقى الصيام وتحب تأكل الناس وتحب الحاجات ديت وتعزم ده وتعزم ده، وكله طبعا لله سبحانه وتعالى. خد بالك من اللي جايه، وأدام الصيام. يبقى لمن ايه؟ أطاب الكلام وأطعم الطعام، وأدام الصيام. حياته كلها صيام. لو قلت لك حديث زمان اللي بيصوم 3 أيام في الشهر كصيام الدهر، 3 أيام بالظبط. حياته كلها مقابل ربنا بصحيفة أحواله كلها، صحيفة أعماله كلها. مثلا عاش 60 سنة 70 سنة، 70 سنة مكتوبين صيام. الله، ده أنا كنت بصوم من 3 أيام بس في الشهر، كنت بصوم 2 وخميس بس. جم إزاي كلهم؟ بفضل الله سبحانه وتعالى. وصلى الرابعة، وصلى بالليل والناس نيام، اللي هي صلاة الليل. وصلاة الليل هي شرف للمؤمن. وما دايما بقول في صلاة الليل اللي ربنا سبحانه وتعالى بيصحيه لقيام الليل بيحبه والله. هو أحبك عشان كده صحك عشان تتوضى وتسجد وتصلي له، وساب التاني نايم. يبقى ده دليل على حب الله سبحانه وتعالى لك، وهي من شرف المؤمن قيام الليل دي. يبقى الغرف اللي يرى ظاهرها من بطونها وبطونها من ظهورها. الأعرابي يقول له يا رسول الله لمن؟ قال لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. طيب حديث أخير هنختم به حلقة النهاردة عشان ما أطولش بقى عليكم. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. حديث جميل قوي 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 يعني، والله لو وقفت معاه يكفينا من الحديث ده في كل، انا بقول لك اكتر من 50 حديث فضل رمضان. وما احلى الكلام مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا يا رب تحت لوائه، وارنا يا رب النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا قبل الاخره يا رب العالمين. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. ليه بيشفعوا؟ فيقول الصيام رب منعته الأكل والشرب بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن رب منعته النوم بالليل فشفعني فيه. الله، مين اللي واقف يشفع لك؟ مفيش بقى يوم القيامة، مفيش محامين ومفيش استئناف ومفيش نقل، مفيش الكلام ده، مفيش الكلام ده خالص. عملك اللي هينفعك. لا مالك هينفعك ولا منصبك هينفعك ولا حد في الدنيا نفعك. أول واحد يجري منك ابنك وزوجتك واخوك وابوك وامك. لا لا لا، هتجروا ليه؟ ده انا كنت حياتي كلها عشانكم. عملك اللي هيقف معاك، عملك اللي هيقف معاك. طلع الصيام واقف والقرآن واقف. الصيام قول له يا رب منعته الاكل والشرب، وكان ممتنع يا رب عشان خاطرك، عشان بيخافك، عشان بينفذ فريضتك. اكن اشوف واحد فاطر في رمضان ويتباهى بالفطار وماشي في الشارع ماسك السيجاره ولا ماسك ازازه الميه في نهار رمضان. الله اعلم يكون عنده عذر مرضي ولا حاجه، ولا عنده عذر تاني الله اعلم بيه يعني. بس لو متعمد انه يفطر في رمضان، لو متعمد والله ما يكفيه صيام الظهر. لو متعمد يفطر في رمضان والله ما يكفيه صيام الظهر. غيره صايم ومتحمل العطش ومتحمل الحر ومتحمل عشان ايه؟ عشان خاطر ربنا. ده يوم القيامه الصيام تلاقيه واقف يا رب شفعني فيه. لا مش هسيبه يا رب، يا رب اشفع لي، يا رب شفعني فيه، شفعني فيه. فيشفع فيه الصيام. تعال على القرآن بقى. طبعا شهر رمضان قلت لك الحلقة اسمها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، ودنا حلقة كاملة مع نزول القرآن ومع ليلة القدر إن شاء الله. نزول القرآن الكريم في هذا الشهر، وده من أفضلية شهر رمضان. اللي خلى شهر رمضان أفضل ال 12 شهر في السنة هو نزول القرآن، نزول سيدنا جبريل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر في شهر رمضان، بنص طبعا كتاب ربنا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. هتيجي انت في رمضان وتسيب القرآن مش تقرأه يا أخي، بتفضل تتصفح النت والواتس والفيسبوك طول النهار، طول النهار عمال تقرأ في صفحات، وساعات ما تمسك المصحف تنام، تكب وتنام. خلاص ابو الكابوس ما بيجيش لما تفتح المصحف، انما عينك قد كده وانت فاتح المحمول. يا اخي رجوعا الى كتاب الله، والله في كل حاجه، في خبر اللي قبلنا
وفي حكم اللي احنا فيه، وفي نبأ اللي هيجي بعد كده، في كل حاجة. وما زال العلماء يكتشفون في القرآن الكريم إعجازات إلى يوم القيامة، مش هتبطل، مش هتخلص، مش هتخلص. يجي القرآن يوم القيامة يقول له يا رب منعته النوم، يا رب عمال عايز ينام لازم يخلص الورد بتاعه، عنده جزئين يقرأهم النهارده، عنده 4 أجزاء يقرأهم النهارده، مش عايز ينام لما يخلصهم. ثوابه عند ربنا عظيم. وطول النهار طبعا، طول النهار طبعا في شغله، اللي في شغله في أكل عيشه، حتى لو هتقرأ معاك المحمول حط عليه المصحف يقرأ فيه، وأنت قاعد في شغلك برضه اقرأ، مش مشاكل. العمل من العبادة، مش هنقول لك ما تشتغلش ولا اقعد في رمضان، لا، شوف شغلك وباشر عملك. رمضان مش شهر توقف، ده شهر نشاط وشهر تنمية وشهر تحقيق لمصالح الآخرين، وتمشي في حاجة ده وتسعى في حاجة ديت، وتشوف اليتيم ده محتاج ايه، تشوف الأرملة دي محتاجة ايه. هو ده المسلم، ده عنوانك وانت وشطارتك. رمضان صوم، أقيم ثم انفض، ربح فيه من ربح وخسر فيه من خسر. اللهم اجعلنا وإياكم من الفائزين الناجحين المقبولين في رمضان. اللهم بارك لنا يا رب فيما بقي من شعبان، في هذه الجمعة الأخيرة في شعبان. رمضان إن شاء الله احتمال يبقى الاثنين، يبقى الثلاث اللي جاي ده. اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان وبلغنا رمضان. اللهم إن كتبتنا عندك يا رب العالمين من المفقودين قبل رمضان وتوفيتنا قبل رمضان، فاللهم إنا نشهدك أننا نوينا من آن صيام رمضان، ونختم في رمضان أكثر من ختمة، فاجعلها يا رب في ميزان حسناتنا وإن لم ندرك رمضان. فقال حبيبك محمد إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم احفظنا أهلنا من كل مكروه وسوء، والحقنا إليك يا رب العالمين غير فاتنين ولا مفتونين. وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.